خوتي، والتحليه لاله ايه ديالي هي هذه، ها نتوما ما شاء الله. قالت لك فرحانة، ايوا قالت لي ماما دابا رانا فرحان ملي صايبت التحلية. وحنا خوتي عندنا الشارجم، والله الا راه الشارجم، الضو ديال الشارجم ضارب في الكيسان، كيجي مرة احمر مرة صفر مرة ابيض مرة، المهم قبلوا علينا. وشي حاجة كنوريوها لكم بسيطة وكنتشاركوا صافي. والسلام عليكم وحقكم في الجنة. وهذه هي التحلية ديال لاله ايه، والله يرضى عليها. باغية نعلمها تصايب ليا البسطيله ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. ايوا ضروري. والسلام عليكم وحقكم في الجنة. السلام عليكم، صبحتوا مزيان هانيين؟ ايوا الله يجعل صياما مقبول وذنبا مغفور وشهيه طيبة وصحيحه والسلامة. لاله ايه ديالي تصاوب التحلية اليوم، ما عندش انا الكوزينة. ها هي عندنا واحد نص كيلو ديال ال fraise. ها هي لاله ايه طحنوا ليا اصلا عن بيا ايه. باقي لك طاهر. ها هي يديداتها مغسولين، يديداتها زويونين. ها هي طحنوا ورجع معكم والسلام عليكم. ايوا حنا خوتي حنا طحناه، هي طحنات لاله ايه في ال hachoir. ايوا يلا لاله ايه حطوا في الطويصه ليه كبو. بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. صافي خليك كوب الفلوه لاله ايه. انا ديال ال vanille اهو ندوز ل stage اخوتي، قبلوا عليا نتوما علموا وليداتكم. زيد ايه واحد 3 المعالق ديال السكر، سكر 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 ايه انا نفكرها. 3 المعالق الاولى حد الله لا شريك له. 3 الله يجعل البركة. صافي يا لاله ايه. ايوا دابا خوتي نحط الطيب تطلع فيها الغليه ورجع معكم والسلام عليكم. هانتوما خوتي راه هو طاب. ها لاله ايه تحرك هانتوما. ايوا الحمد لله والشكر لله على قد الحال، الحمد لله مستورين، اللهم لك الحمد. ندير شي حاجة على قد الاستطاعة ديالنا. ايوا الله يحسن العوان، كنبغيو نديرو شي حاجة نبينوها، لكن لا اله الا الله، راه مساكن الناس اللي ما عندهم شي راه كنديو منهم الذنوب. ايوا نعمروهم في الكيسان. يلا غزيولات ديالي هما الكويسات، خلي اي هذا هو الاول ندير بيمو. هادي دارت جوج ديال بيموات ديال صابلي، ها هما درناها جوج. ها هي دير معلقه في الكاس هادي ديال بابا صباح لي يقول لي ايوا الحرقة ديالي وعلى الصباح لا تغسل على الماعن. ما دابا الا صايبت لها التحلية راه واقيلا عيدير لها التاج ديال حريم السلطان. ها بشوية ايا بشويش ها بشويش، يلا دردر داكشي على باش يجي كيسان مقادين. ايوا حنايا دائما سبحان الله كيتهرسوا لنا كيسان، يبقاو لنا 5 د الكيسان صافي. هانتوما خوتي هاديك بشوية شويش حمار زويوين. على وريتها كيف دقي صافي. ها شوية وا انت لا دير بزاف، شتي قالت لي انا ماما لا ديرتي بزاف صافي. ايوا نتوما خوتي غدا عندي الحليب ديال البقر، جاب لي بوديزه نتوما مالي الخير، راه تما بلاتي يعبروا لي بالكاس. خوتي هذا الكاس الاول هذايا اللي هو نص يطرد الحليب، هذا 2 كيسان نص يطرد الحليب. ها نتوما الكاس الاول عمر الكاس هذاك حيت كنديرو في الطويصات. ها نتوما راه جوج نص يطرو وافي تبارك الله، عاد ديرو كامل. هذا ديال البقر زويوين. ها نتوما هاك. ها نتوما خوتي المعلقة د النشا، وحد الله لا شريك له، الله يجعل شي بركة. عاد تزيد واحد 2 معالق ديال السكر تا هما، واخا انا قايله انا نحاول على السكر ما كنديروشي في العصير، ولكن ضروري بالسكر، غير الانسان ما دارش ديك السكر المفرط. اش دير واحد الله لا شريك له، 2 معالق وردوا ما يطيبوا ورجع معكم والسلام عليكم. هانتوما الغزالات رحنا طيبناه ونسيناه، جا مول الدار ففانا. ها هادي اش خصكم اش خصكم اللي فافينا في الدار والله برمضان. ها هو كبيناه. خليناه شوية. المهم ملي صبنا راسنا كبيناه ونسينا، خليناه شوية تقصح هانتوما، تبرد شي شوية وصافي، غير دار ديك القشرة من الفوق. هيا لاله هيا عاد تزيد. لا سبيني لهم الكاس. خلينا المهم ديك الكاس هذاك، خلينا الكويس هذايا هانتوما، حركناه شوية باش حيت باقي سخون. وانا كنصورها باقا خوتي، انا ما كنعرفش، وهي حتى هي عاوتاني هي بلا معايا كاع ما كنشوف الكاميرا. هانتوما حركنا شوية باش ولا خفاف. ودابا عاد دير في الكويسات، دير ايا جوج معلقات في الكويس. المهم علموا وليداتكم، راه هي حتى هي باقا صغيرة مسكينه، راه يلاه يلاه. راه واحد النهار صيفت ليا، كنت مشيت للبلاد نسقط الزيتون، زعما فرحانة بيا، مشات قضات داكشي من عندها كله 26 درهم. 26 درهم بلا داكشي اللي كان في الدار. صوبت واحد التحلية، ايوا كي جات قالت لي مفاجاة زعما، تهلات فيا استقبلتني بالتحليه. ايوا جاتني انا حلوة بزاف والشكلاط وبيموات. ايوا دابا هي قالت لك خصني نصايب تحلية، انا باقي راقده في الصباح ناعسه، وهي لا تقول لي يا ماما نطلبك واحد الطليبه، نطلبك واحد الطليبه. انت انا مولفه لا طلبني طليبه على ودي اندومي، قلت لها صافي بلاش بلاش. قالت لي لا ماشي اندومي. زيد الكاس الاخر، هي راه يبان هذاك شوية ناقص. ها انتم اخوتي نص كيلو ديال ال fraise. حنا المهم ال fraise هذا العام رخيص، حنا عندنا واخا رمضان عندنا رخيص غير ديال واعر. لا نقول لك الوين واعر. المهم عندنا 160 الحمد لله. والله الا ديك النهار كانت 260 300، وهاد رمضان هاد اليومين هادية يجيبوا الراجل قال لي 160 وغزال ما شاء الله. ايوا دابا انت لاله ايه هي جابت هي بيمو كلشي هادشي شرات. شنو سميتو؟ مومو. مومو. مومو كنا نعرفوه عادي ديال الدراري، كنا نقولوا صغيور باقي مومو. فهمتي؟ ما غاتسوجي لا ما غاتسوجي بزاف، واخا بزاف غير باش ملي يبرد. انتم كلشي شراتو من عندها، خصها هي غتصور. انتم اخوتي ايوا شجعوا وليداتكم، الله يرضي عليهم، الله يرضي عليها. هي كيعجبها هادشي ديال شاطت وحده صافي. حتى حنا خوتي 5 د الناس، حتى حنا 5 د الناس كيتهرس كاس كيبقاو 5 سبحان الله، واحد لواحد. ديك سميتو شاط كاس، ها هو مسكين هذا خليناه يتيم. ها هماك وتعلموا وليداتكم. والتحليه ان شاء الله العشية ان شاء الله بحول الله. العصر كنديروا لهم صحي، اش كيفاش يقولوا؟ مفيد. لا 100%. الله اخوتي لا اله الا الله محمد رسول الله. والله الله الحمد لله والشكر لله. المهم الانسان غير يضحك في وجه خاه راه هي الاجر. والمهم الانسان اللي ما عندوش مسكين وشاف شي حاجة ويسمح لنا، واللي عنده ما يبخلش على وليداتو يعلمهم. المهم هذه هي التحلية ديال الايه. وان شاء الله قالت لي انا نبقى نصوبها، قالت لي راه فرحانة دابا ما صوبتها. والسلام عليكم وحقكم في الجنة، والله يجعل صياما مقبول وذنبا مغفور، شهية طيبة وصحيحه والسلامة. وخلي لكم ربي يعطيكم ربي الذرية الصالحة، وخلي لكم الصحيحة، وخلي لكم الوالدين ديالكم، وتهلاو فيهم اللي كانوا باقيين اخوتي. والله القسم راه الجنحين ديال الدنيا، حيدوا الوالدين راه الانسان كتستمر الحياة وصافي. والسلام عليكم وحقكم في الجنة.